تفاح، اخذني رحلة تخييم. ليمونه، ما عندي فلوس، رحله تخييم تكلف هواي فلوس. ما يخالف ما يخالف، هي فلوسها قليلة واني ضامة فلوس. ايش قد ضامه؟ ضامة هواي فلوس. ايش قد ايش قد؟ 100,000. ما تكفي. لا والله تكفي اصلا. لا والله ولا تكفي 100,000. بس خل افهمك، بس خل افهمك. نعم. كروه ب 35,000 لقيت زين. رحله. اي. والباقي مصرف لنا 75 مدري 65، ومرة ناخذ ويانا بيض وناخذ لنا سوالف. يلا يلا زين، وافقت وافقت. يلا يلا مشينا نروح رحلة تخييم، رحلة تخييم، راح نروح رحلة تخييم. أنا ما متفائل انا بهاي الرحلة، ابد ما متفائل. أنا حيل متفائلة، بس الخيمة عليك ها، مو تشمرها علي. يلا سهل. يلا يلا. السلام عليكم عمو، انطيني ارخص خيمة موجودة عندك، هاي ام 10 ام 15 ما يخالف، واذا ام 5000 بعد احسن. اي هاي حلوة هاي، يلا في مال الله. يلا ليمونه، جت السيارة، خل نروح هسه للغابه. يلا نروح للغابه، متحمسة يا تفاح. وجبت شلون خيمة جبت تخبل. صدق تبيض إي. وجهي ها. اي. حماس حماس، الرحلة الحلوة راح نروح تخييم. بس قلبي تفاح. متفائل اني. تفاح. الرحلة الجميلة. عفنا شوي قلبك على صفحة، بس خل احكي وياك. ها. يعني انت مستمتع متحمس، راح نروح غابات ونروح نهر بصفنا ونروح جليد، ويعني إي. راح نتخلص من هذا ماكو الحر جليد والكهرباء. بالحال، وين اكو جليد؟ اكو ماكو جليد. اماكن باردة بس ماكو يلا جليد، ماكو. بس خضار وزرع. صحيح. اعطيني حب من يمك. ما عندي حب. عصير. ما عندي. هاي المرة توزع يعني عصير. ايش بقيتي للسفرة اذا من هسه اكلتيهن وشربتيهن؟ لك هاي المرة توزع عصير، اخذ منيتها. ليمونة كافي. يلا يلا مشينا. باعي النار شلون حلوة، باعي الغابة الجميلة، وباعي الأشياء الحلوة، خما انت ظالة بالثلاجة معفنة وكل شيء ماكو. مو انا اتوسل بيك حتى نطلع، مو انا قنعتك حتى نروح. يلا يلا، ما يلا يخالف. يلا تفاح. هسه شنو تفاح؟ طلعنا الخيمة خلينا ننصبها حتى شنو نسوي؟ ننام ونرتاح. لا هسه جاية تنامين، خلينا نتونس شوي، نشوي، نسوي شاي، بس نسوي نحضرها. قهوة، بعدين نحضرها، تفاح، بعدين. بس خل افهمك، لان احنا نحضرها، لان الخيمة تحضيرها ياخذ وقت كلش طويل. اوكي، يلا، يلا. حضريها. يلا. وينها بهاي الجنطة؟ اي هاي الجنطة. هاي شنو هاي؟ ها. هاي شنو هاي؟ شنو؟ هاي خيمتنا؟ اي خيمتنا. خيمتنا هاي لو خيمة الجيران؟ لا لا خيمتنا. تفاح. ايش بيه؟ لك شنو هاي الخيمة مال جهان؟ إيه. خيمة لونها سمائي، احنا إيه، بالغابة حلوة، جايبين حلوة. خيمة لونها سمائي تفاح. إيه، حلوة تخبل، احلى خيمة. حسبي الله ونعم الوكيل، المهمة الوحيدة اللي اعطيتك اياها وما دبرتها. والله حلوة. حسبي الله ونعم الوكيل بيك، ما والله. سامحك. يعني هسه هاي خيمة، يعني هاي الخيمة إذا مدت بيها راسي ياكل الذيب ورجليه ما ياكل، لا، لا، ما ليمونة يدري ماكو بيه. ذيابة، ماكو ذيابة. يلا خلينا نشوي، خلينا نشوي، خلينا نجيب سمكة. ليمونة بو هاي السمكة ايش قد حلوة. هاي شنو هاي، بني لو كاريبي؟ كاريزي. حية. يما، حية. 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 يلا.